السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد ووصفة جديدة حبيبتي. ما زلنا مع التحليات الرمضانية. هذه التحلية جد اقتصادية وبنينة بزاف بزاف، تحلية ذوق الكراميل. حبيباتي نقولوا بسم الله ونصلوا على رسول الله. ندخلوا مباشرة في مقادير الوصفة. اللي ما ابوناوش يابونيو حبيباتي، ال j'aime وال partage فضلا وليس امرا. في كاسرونه كيما راكم تشوفوا عندي 4 مغارف تاع السكر. نشعل الفرن تاعي ونسقمو السكر تاعي كامل هكذايا ونخليه يذوب لي حتى نشوف الكراميل تاعي داب في الاطراف، بدون تحريك بدون حتى حاجة باش ما يتكعبرناش. هكذا كي نشوفوا خياتي، عفوا، كي نشوفوا بدا يذوب لي السكر في الاطراف نبدا نحرك في الكاسرونه تاعي. دوكا كي داب حبيباتي نروح نخلط بالمغرفه هكذا كيما راكم تشوفوا، ما تكعبر ما والو، هكايا يجينا ساهل كي يذوب لنا في الحليب. voilà خياتي، ونكمل ندير اللون اللي انا حبيته. بالك وبرك يتحرق لكم، حمقوه شوية bien sûr. ونكمل في التخلاط. هنا حبيبتي واش ندير كي ذاب لي كامل، voilà انا هذا هو اللون الشباب اللي انا حبيته، ما حبيتوش في ال clair وما حبيتوش حامق حامق حتى يكحل ويطلق لنا في المرورية. voilà نزيد نخلط باش لا كاين حبيبه ولا كاين عفسه هكا تزيد تذوب. دوكا هنا خياتي العزاز واش نزيد ندير؟ نزيد ندير قطعه تاع الزبدة، la margarine bien sûr، قيس مغرفه صغيرة ماشي حاجة هكذا. هذايا يخليه لنا تاني ينتحل كامل الكراميل تاعي. voilà نكمل في التخلاط خياتي العزاز حتى يذوب الكراميل ونشوفوا القوام اللي تحصلت عليه. عطالو اللمعان ويعطيلو الطراوه. شوفوا خياتي ولا اروع كراميل وعليه الكلام. نكمل نخلط كي خلاص يندمج لي الكراميل مع هذاك la margarine. هنا نزيد نحط الكاس تاع الحليب الاحسن البنات، وهنا زدت الكاس الثاني. من الاحسن الحليب تاعكم يكون سخون ولا دافي هكذا. دوك هذايا كي يتكراميليزا هكا ما تخافوش. نكمل في التحراك والتخلط هكذا حتى يذوب لي كامل هذاك الكراميل. كيما راكم تشوفوا راني صورته مع العشية، راني العشاء تاعي يطيب فطور bien sûr. هنا حبيباتي كيما شفتو تكعبر شوية هنا ماشي حاجة ما تخافوش، بالظهر تاع المغرف نحكو في الكاسرونه يذوب لي complètement هكذا. voilà خدمة سهلة مهله. voilà نستمر في الخدمة تاعي. شوفوا البنات كيفاش داب. voilà voilà بدون flan تحلية ولا اروع. هنا جابت لي الغليه bien sûr، نخليه يغلي شوية ونقص عليه. ومن جهة يا البنات عندي 3 مغارف مايزينا معاهم مغرفه فرينه. نزيد الكياس الثالث تاع الحليب، نفس الكياس اللي كيلت به مع الاول، ونخلط نحل هذيك الفرينة ولا والمايزينا. والاحسن يا البنات نصفيه باش نتفادى des grumeaux. هنايا نظامنا روحي بلي التحلية تاعي تخرج لي رطبه هكذا. نخلطكم المكونات ونحطهم فوق النار المتوسطة ومع التحريك bien sûr ما نخليهش. هنا عندي l'arôme تاع الكراميل، نزيد ندير كمية هكا كيما راكم تشوفوا، نقولوا مغرف صغير هانا يزيد يعطينا بنه في بنه في التحلية تاعنا. هنا البنات راهي بدات تتقل شوية، شوفوا خياتي مع التحراك ما تخلوهاش تتكعبر برك. نروح نعمر les verrines توعي ونخلي كمية باش. نطلعوها ب la chantilly. كي نكمل كامل عمرت les verrines، voilà، وما نعمرهمش حتى الفم، نعمروهم نقولوا في النص هكذا. واللي حابة دير كاطو من تحت، بسكوي، اي بسكوي، وتزيد التحلية هذه دير. اللي حابة تسبق في التحلية ومن بعد دير البسكوي كيف كيف، معليش. هنايا الكمية اللي بقات ليا اللي درتها في هاد ال récipient البنات، نروح نحطها في ال congélateur، bien sûr بعد ما ندير لها كيس بلاستيكي نحطو en contact مع الكريمه، نحطو في ال congélateur. كي يبرد شوية نخليه يتكونجلا، لازم يكون بارد بزاف. وهنا عندي حبه banane قطعتها دوائر ومعاها درت لها عصره تاع القارص باش ما يكحلناش هكذا. هنا دوكا واش ندير، عندي بسكوي هذا، انا toujours نحب نخدم بهذا، هذا بنين، وانتم ديروا واش عندكم. ندير زوج حبات نقسمهم هكا، نكسرهم بين يدي بين صبعتيا ونحطهم، ما نديروهش مرحي، نخليه هكا نقطعوه هكا نكسروه عشوائي باش نحسوا بهذيك القرمشه كي نعودوا ناكلوا فيه، باش ما يخرجلناش معجن. نروح هذوك الدوائر تاع البنانيه البنات وندير حبيبات حبيبات في الاطراف هكا. واللي عندها بزاف زوج حبات ولا ديروا ساير داير، انا عندي غير حبه حطيت حبيبات حبيبات، هذا ما كان. هو كي يكون بزاف banane bien sûr تجينا خير، حنا رانا toujours مع الاقتصاد. voilà درت 4 رونديلات chaque verrine. voilà دوكا اللي كملت كامل هكذا خياتي. دوكا هنا واش ندير، هنا تاني عندي اضافه البنات اللي عندها كراميل تاع توفيا كراميل دير قسم غرف فوق هذاك البسكوي، اللي ما عندهاش معليش كراميل تاع الدار. الوصفة في قناتي، دخلوا لقناتي تلقاو وصفه الكراميل. ونديرو هكايا شوية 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 في chaque verrine هكذا، يعطينا بنه كي نعودو ناكلو فيه تلقاي هذيك البنه تاع الكراميل بين الكريمة الفوقانيه وبين هذاك البسكوي. دوكا هادو كملتهم نحطهم à côté، وهذيك اللي بقات لي داخل ال récipient راهي مكونجليه ما شاء الله. هنا دوكا واش نزيد ندير لها، ندير لها la chantilly، غبرة الشانتيي هكذا. voilà حبيبتي راح ندير لها 4 مغارف. اللي حابة تزيد لها باطه تاع flan caramel اللي يتباع تزيد ديرو لداخل. اللي ما حابة ولا كي ما عندهاش ولا عندنا toujours مع الاقتصاد معليش طلعي غير هدايا. ودوك نشوفوا القوام اللي تحصلوا عليه. نخلط غير هكاك باش ما طيرليش هذيك غبرة la chantilly، ومن بعد نخدم ال bras ما اسمو ال batteur تاعي حتى نتحصل على كريمة طالعه mousseuse واللون تاعها في ال clair. شوفوا البنات القوام اللي تحصلت عليه وهذاك اللون الشباب اللي تحصلت عليه. هنا دوكا كي نكمل كامل راني طلعتها très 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 bien كيما راكم تشوفوا البنات. voilà حبيبتي ما تنسوناش ب les likes فضلا وليس امرا، ال partage ثم ال partage، ربي يستركم ويحفظكم، فرحوني ربي يفرحكم. ال abonner بالنسبة لي مازال ما ابوناوش حبيباتي، ربي يفرحكم ويسعدكم. دوكا ندير هذيك الكريمة داخل la poche كيما راكم تشوفوا. نروح نكمل نعمر les verrines تاوعي. عندنا هذه الاولى تحطي la poche تاعك في الوسط وتعبزي، تتعمر وتخرج لك على شكل ورده هكذا. وكاين كيما هذه ندير لها les petites rosaces في الاطراف هكذا. كي خلاص عمرتهم في الاطراف نزيد وحده في الوسط. هذا الشكل تاني شباب بزاف بزاف هكذا. نروح نكمل نعمرهم كامل بنفس الطريقة. جربوها يا البنات ولا غير هذه الوصفة وحدها وحدها وحدها، هايلة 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 بالبزاف. كيما راكم تشوفوا. اي وحده تقدر تديرها، ما فيها تعقيدات، ما فيها حتى حاجة. وهنا تاني دوكا بالكراميل، تاني نفس الكراميل اللي درتو بين طبقات، نروح ندير خطوط رقاق كيما راكم تشوفوا. هالا هكذا. ومن جهة يا البنات حمست شوية كاوكاو effilé، وانتم ديروا جود في الوجود. الحاجة اللي عندكم كاوكاو مدشش، عندكم كاوكاو مرحي، عندكم effilé، واش عندكم حتى هكايا تقدروا تخلوهم هكا. انا زدت لهم غير رشه تاع كاوكاو effilé، ولازم يكون محمص باش يعطينا هذيك البنه. هكذا خياتي، جربوها ورجعوا لي بالخبر، والله العظيم غير تولوا ما تستغناو عليها. هاوليك بلا flan caramel بلا والو، تحصلنا على التحلية ولا اروع، بنتها عظيمة، قنبلة خياتي. هالا هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. شوفوا البنات، تحلية بالطبقات ولا اروع، جربوها ورجعوا لي بالخبر. تقدروا ديروها في افراحكم، في مناسبات، في سهرة رمضان، والله غير بنينة وتحمر الوجه. البنات نعاود لكم abonnez، بالنسبة لي ما ابونيوش جمجموا لي خياتي، هناك المزيد من الوصفات. نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله، ما تنسونيش. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب.